اليوم غادي نوريكم واحد الصالون جديد غادي تشوفوه معنا. جا على هذا الشكل هذا، هذا العود اللي كتشوفوا، هذه الخاميه بهاد المخيدات بالمخاد الكبار، يعني mouliné وعقيق، وعقيق مزيان و mouliné مزيان premier طيح، ماشي داك العقيق اللي كيبقى مشنت. كاينه الكاريه عاوتاني على هاد الشكل، كاريه اخرى عاوتاني على هاد الشكل، والمخده ديال الفرماج عاوتاني تشوفوا هاد ال tapis اللي جا على هاد الشكل اللي خدمناه تابع للصالون بهاد الخضر ملكي. كاين عندنا هاد الكليسه هادي اللي كتقدر دير فيها شي حاجة، هادو les coussins ديالو. كاين عاوتاني هاد الطلميط. السلام عليكم متتبعي قناة ديكور روبيو édition. اليوم جينا وجبنا معنا حاجة مزيانه وخدمه نقية وستيلات جداد. غادي تشوفوا معنا واحد l'appartement كنا فرشناها يعني من الاول حتى الاخر. كيف كتشوفوا هذا l'éponge هذا اللي هو éponge ديال الابطال، ولكن ماشي 33، هذا 35 وال HR، يعني شي حاجة اللي هي qualité مزيانه اللي غادي تنسى l'éponge. المهم ما نطولش عليكم، غادي تشوفوا معنا كلشي. يعني كاين فيه صالون وكاين فيه بيت اللي هو بيت صغير اللي كتشوفوه معنا دابا، يعني style tapissé. المهم غادي تشوفوا معنا كلشي من الاول حتى الاخر. ما تبخلوش علينا ب j'aime، واللي ما مشتركش في القناة يشترك باش يوصلوا ديما الجديد، وخليوا لي شي تعليق فيه دعيوه ديال الخير. غادي تشوفوا معنا يعني كلشي كيفاش تحط وكيفاش تفرش والطريقة ديال العمل ديالنا، وتشوفوا الاتقان ديال الخدمة. ونتمنى يعجبكم هادشي اللي تنديرو، يعني وتا الراي ديالكم راه تيهمنا. واللي حب شي حاجة راه مرحبا على الراس والعين. النمرة غادي تلقاوها في الفيديو ولا في صندوق الوصف. المهم هنا غادي تشوفوا معنا من الاول حتى الاخر، بقاو معنا ما نطولش عليكم بزاف، وفرجه ممتعة. Trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away, as you fade away. كيف كتشوفوا هنايا كاينين اللمسات الاخيرة وكيفاش طلع الصالون، يعني الروعة اللهم بارك. غير هي الزربيه راه ما درتهاش لي، يعني الزربيه كانت عند ال client. هنا غادي تشوفوا كلشي وغادي نشرح لكم كلشي، بقاو معنا في هذا الفيديو وفرجه ممتعة. اليوم غادي نوريكم واحد الصالون جديد غادي تشوفوه معنا، جا على هذا الشكل هذا، هاد العود اللي كتشوفوا، هاد الخاميه، هاد المخيدات بالمخاد الكبار، يعني complet من الاول حتى الاخر. شوفوا مع هاد الخديه هادي، غنشوف هادي بعد شوية. الله جات مع ال départ، هادي جات ورده، وكلشي راه face ورده والظهر simple، يعني face face. كاينه ال cale dos هادي جات على هاد الشكل هذا. les coussins كاينه هاد ال carré بهاد الشكل، وهادي بالذهبي. كاينين هاد ال cale dos ات هادو اللي جاو مع ال bandage. خديه les coussins عاوتاني ذهبي مع ديالها، هادي مع ال bande، المخاد ورده والظهر simple. هادو كيجيو ديال الضمة، جات على شكل مضمه، وبين قرب باش يبان لهم ستاري كامل، يعني جات مضمه ومع ال bande وحده من هنا، bande وحده من هنا، والكوسانات cale dos ديالها من هنا، cale dos وحده اخرى من الليل. خاميه جات على هذا الشكل هذا، درنا لها الفراشة design جديد على هذا الشكل بالعقيق ديالها. كاين الكوانات فرماجات على هذا الشكل في العود. خده ديال الفرماجه جات بهذا الشكل بالورده. هاد الكوسانات هادو رجع باش يبان لهم هادي مع هادي، رجع شوية الله، رجع باش تشدهم بجوج. هادي جات بهذا الشكل، هادي جات بهذا الشكل، يعني وحده كترد على وحده. مخده ديال الورده مع الطلميط matelassé، جات معاهم هاد ال cale dos على شكل البرا وبالعقيق، يعني mouliné وعقيق مزيان و mouliné مزيان premier طيح، ماشي داك العقيق اللي كيبقى مشنت. كاينه ال carré عاوتاني على هاد الشكل، carré اخرى عاوتاني على هاد الشكل، والمخده ديال الفرماجه حتى هي على هاد الشكل. هاد الطلميط هذا بعد شوية الله، هاد الطلميط هذا حتى هو ال départ ديالو ما درناش ليه ال bande حيت صغير، simple. الورده جات في هاد الخديه هذا مع ال départ، والخديه cale dos جات يعني النص ديالها مع ال départ والنص مع ال simple بهاد السين ها هو وال garant ديالو. وجا هاد الشكل هذا في les coussins يعني carré ين. دور دابا واش ليه الطابله، الطابله تي درنا على هاد الشكل بالرجيلات، توريهم الرجيلات ديالها كي جاو، الرجيلات ديالها شنو كي جاو، كيبانو مزيان ياك، وجاو فيهم هاد الطرزه. اجي من هنا باش توريهم هاد الطرزه ديالهم، يعني الارضية هنايا كلها جات مزوقه. I know I'm not perfect, but some days I feel far more worthless. Baby, you make me feel nervous. If I still have you, I have purpose. It's all worth it. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. I guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. مرحبا بكم عاوتاني تشوفوا هاد ال tapis اللي جا على هاد الشكل اللي خدمناه تابع للصالون بهاد الخضر ملكي. كاين عندنا هاد الكليسه هادي اللي كتقدر دير فيها شي حاجة، هادو les coussins ديالو. كاين عاوتاني هاد الطلميط يعني اللي جا على ال tapis لتحت ال tapissé وفوق الطلميط. وكاينين عندنا هاد les stores اللي جاو تا هما على هاد الشكل هذا، بعد شوية باش يبانو، سير باش يبانو. والزريبيه تشد ليا الزربيه، شد ليا الزربيه وشد ليا les stores. côtière جات بهذا الشكل هذا، درناها بهذا ال rond، جات على هذه الطريقة تتبان. وال cale dos ات راه خدمناهم بال délavé اللي تابع للصالون، يعني باش يعطيو واحد الديكور يعني يكون متقارب. مرحبا بكم، اللي ما مشتركش في القناة يشترك ويضغط على الجرس، خلي شي دعوه ديال الخير، ولا خصو شي حاجة راه مرحبا يتواصل معنا في الرقم اللي تلقاوه. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.